السلام عليكم متتبعين قناة خياطتي فن وابداع. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. فيديو جديد، واخا تعطلت عليكم مده هذه ما درتش لكم الدروس، نتمنى تشجعوني باش نعاودوا نرجعوا لهذه القناة ونبقى ندير لكم دروس ان شاء الله، حيت شحال هذه ما درتش لكم الدروس. ان شاء الله اليوم غنوريكم الطريقة ديال الفصاله ديال المخاور. مع دابا ولاو هاد المخاور ولاو دايرين ضجه بزاف، وشحال من وحده كتقلب على الطريقة ديال الفصاله ديالهم. يعني راه طريقه سهلة جدا، ولكن ضروري غتصبروا معايا في هذا الفيديو هذا. يعني اللي مزروبه من الاحسن ما تفرجش، حيت انا غنشرح لكم زعما بطريقة مبسطة وشوية عليا. ما انا ديك الزربه ما كنحملهاش، يعني الا غنشرح شي حاجة خصني نشرحها على حقها وطريقها اولا ما نديرهاش. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير. وقبل ما نبداو الدرس نتمنى ديروا لنا like الفيديو، اللي ما اشتركش في القناة يشترك، وعلى بركة الله نبداو. كما كتشوفوا راه هنا علقت فيه العبارات ديالي اللي غندير في هذا المخور. ديما المخور من الاحسن يكون فيه في العبار من 3.5 للفوق، حيت ديال 3 الا كانت السيدة طويلة راه ما كيكفيهاش، حيت ما تيكونش فيهم العرض، يعني تلعبوا على الطول. من الاحسن ديما يكون الثوب فيه 3.5 للفوق حتى ل 4 لا ربع، يعني باش كتفصلي كمام على خاطرك وتاخدي الطول شحال ما بغيتي في الطول. هنايا عندي هاد الثوب ديال الجوهرة ديال المخور. اول حاجة كنديرها انايا هي كنعبر الكمام شحال عندي. مثلا عندي هنايا في الكمام 59، انا غنمشي لجهة الكمام غنعبر الكمام شحال عندي فيهم في الطول. انا هذه الطريقة ديالي، كتشدوا الكمام هما الاولين كنعبرهم شحال فيهم في الطول، عاد كنطراسي كناخذ السنتيم ديالي. مثلا هادو فيهم 59، انا غادي ندير 60، غنجي حتى لحد فين كاينه الزواقه، ما غنجيش لهنايا، ما غنجيش فين كاين الثوب، غندير الطول حد الزواقه. فين كاينه الزواقه غادي نجي ندير هنا. مثلا عندي 59 غندير 60، غندير غير سنتيم ديال الخياطة اللي غادي تلصق لنا هنا في الدورة التركيز هي اللي كنزيد. مثلا عندي 59 غندير 60، وغنشوف هنا فين درت هاد les traces ديال الطباشير. هذيك الساعة غنعبر من هنا، هنايا جاتني 66، يعني من الحاشية ديال الثوب عندي 66. غنجي هنا غنطراسي 66 وغنجي نعبر. بحال مثلا هاد السيدة هادي عندها في الطول 1.42 متر، غادي نجي نعبر هاد المخور هذا، غنبقى شاده هاد البلاصة اللي طراسيت فيها الطباشير ديال 66، يعني بحال قلت هاد 66 غنحيدوها، ولكن قبل ما نحيدها باش ما نضيعش الثوب، قبل ما نحيدها نشوف بعدا الطول واش كافيني. والطول راه ما كنشدوش من هنا ديال المخور، كنشدو على حساب هنايا، على حساب فين جات الزواقه. داكشي باش كنقول لكم ديما عبروا الثوب قبل ما تشدو عند شي كليانه. مثلا 66، انا هاد القياس اللي عندي هنا غنقصو من هاد البلاصة هادي 6 سنتيم، غادي نقصها من هاد الطول هذا، وداك ال traçage اللي جبت من اللي فيه 66 غادي نجيبو مع هنايا. نتمنى تكونوا فهمتوني المقصد ديالي شنو كنقول لكم. هذاك ال traçage اللي درنا في الكمام ديال 66 غنجيبو مع هذا اللي نقصت من هنا فيه 6 سنتيم، وغادي نقاد الثوب ديالي واش غيكفيني المخوار. السيدة عندها في الطول 1.42 متر. دابا عاد غنجي نعبر واش كافيني ولا ما كافيش. باش ديك الساعة ما كافيش غادي نزيد في الطول ديالكم باش ما يتنقصش ليا، الطول ديال المخوار، ما تجيهاش بياسه قصيرة وقافزه. يعني المخوار ما خصوش يكون قافز، تيجي شوية طايح بحال شي قميص، بحال شي قفيطين ديال الدار. هانتوما كما كتشوفوا عندي 1.47 متر، يعني راه كافيين. دابا واخا نقطع الكمام على خاطري، هذيك 66 اللي عبرت غنحيدها باش ما يبقاش مبرزطاني في الفصاله. اللي مزروب راه ما غاديش يتعلم، من الاحسن تصنتوا ليا باش تفهموا مزيان. انا دابا غادي نطراسي هاد العبار ديالكم اللي عندي وغادي نقطعهم ونحيدو حتى من بعد نفصل. قلنا عندنا 66 غادي نطراسيها نيشان وغنقطع ونحيدهم باش نبدا نفصل في المخوار ديالي ونحط العبارات. هنا قلنا عندنا 66. راسي هاد الطواشير بحال هكا. باش نفصل الكم ديالي على خاطر، نفصل حتى المخوار على خاطر. هذه هي الطريقة اللي كندير ديما انا باش نتاكد من العبارات ديالي عاد كنقطع، حيت ما يمكنش تجي تقطع وانت باقي ما عارفش كاع واش الثوب كافيك ولا ما كافيكش. ديما البنات الا غتاخذوا شي ثوب عند شي cliente ديما عبروا، حيت كاينه السيدة اللي كتكون طويلة وعامره كتكون جايبه لك الثوب ناقص، انت عاد تبقاي تعيطي لها تقول لها راه الثوب ناقص. من الاحسن عبر. حتى انا كنت كندير هاد القضية هادي، كنت كناخذ الثوب بلا ما كنعبرو، كنقول صافي راه واقيلا جايباه وافي، ملي كنجي نحطو فوق الطبلة كنلقى الثوب ناقص، عاد تنضطر انني نبقى نقول لها اجي راه الثوب ناقص. هانتوما دابا هاد الكمام حيدتهم، حتى من بعد عاد نطراسيهم. نوريكم دابا الطريقة اللي كنديرو للمخوار باش كنفصلو. اول حاجة كتقادو هاد الزواقه مع اخت، هاد الوجه ديال هذا غتقادوه، من الاحسن كاع تستعنوا بالفنايت باش يتثبت لكم الثوب بحال هكا. كتقادو الزواقه مع اختها، راه بعض الخطرات واخا يكون مقاد من هنا ما كيكونش مقاد في الزواقه هنا. دابا هنايا غتشدوا هاد الزواقه غتقادوها مع اختها، غتجيبوا فنيتات وتشدوها. هانتوما كما كتشوفوا انا غنقاد الثوب. الزواقه ضروري خص تكون مقاده باش ما يجيناش ال col عوج، يجي مايل لواحد الجهة والجهة اخرى عوجه، حيت اهم حاجة هو ال col، هو اللي كيبان اول حاجة كيشوفها الواحد هي ال col وربوع الصدر، هما اللي كيبانوا لينا. صافي انا ثبتها هنايا بالفنايت، كنعاود نتاكد. صافي كنقاد الثوب ديالي بحال هكا. دابا غادي نشدو ونقادو مع هاد باش نطراسي دقه واحده، غندير الخلف والامام بجوج. انتبهوا معايا مزيان في هاد اللقطة هادي باش تبقاو تفصلوا المخوار على خاطركم وتكونوا محترفين ان شاء الله. الفصاله راه كتبغي التركيز. بحال دابا انا هنايا ما غاديش نجي نقاد هاد الثوب ديال الخلف قدو قد ديال الامام، غنجيبوه حتى لهنا، غنخلي غير واحد 2 سنتيم بين هنايا، وغادي نقاد الثوب ديالي بحال هكا ونشدو بالفنايت. يعني هذا بحال قلتي هذا زايد، هذا الفوقاني هذا زايد. غير شوية ديال التركيز راه غادي تفهموا ان شاء الله. ها نتوما كما كتشوفوا دابا غادي نفصلوهم في دقه واحدة، ديما قادو الثوب، ما تزربوش باش تقولوا لا تعطلت ولا شي حاجة. الفصاله كتبغي كتاخذ الوقت، يعني خصكم تعطيوها وقتها. يعني قلت لكم اللي مزروبه راه ما غاديش تعلم. التعلم كيبغي الصبر، كيبغي ضروري شوية ديال الصبر وشوية ديال الخاطر. خاطر انت بحال هكا غديري غتفصلي، ضروري ما تقادي الثوب، ضروري ما تقادي، ما يمكنش غتجي وتفصلي في دقه واحدة. الا كنتي ما كيتقادش ليك الثوب من الاحسن تبتيه مزيان بالفنايت وعاد فصليه. هانتوما كما كتشوفوا تنديروا الثوب بحال هكا، يعني تنقادو في الجلايل في الطول ديالو، في هاد هنا ديال الزواقه تكون مقاده مع اختها. هادي حتى هي خصنا نعاودو نقادوها بحال دابا، هادي خصها تجي بحال هكا، يعني تكون قاده مع اختها. هادي غنعاود نقادها. حيت راه الاتقان هو اللي كيخلي ال clients يعاودوا يرجعوا عندكم. راه ممكن يفصلوا عندكم واحد المرة وما تعجبهمش خدمتكم، راه ما يعاودوش يرجعوا. راه ماشي كيرجعوا على وديت كحل عيونك، راه كيرجعوا على وديت خدمتك. الا كانت خدمتك متقونه راه يعاودوا يرجعوا عندك، كانت خدمتك معربزه راه ما يعاودوش يرجعوا، باش نكونوا متفاهمين. حيت كل واحد راه كيقلب على خدمة متقونه، ما كاينش اللي غيبغي شي حاجة معربزه ويتم عاوتاني راجع عندك، راه ما غاديش يرجع عندك، كوني اكيده. الا درتي شي حاجة ما متقوناش راه ما يعاودش يرجع عندك. الاتقان اهم شيء. دابا غنديروا العبارات ديالنا، نتمنى يكون كيبان لكم. انا نوريكم غير الطريقة، نتوما كنظن تكونوا عارفين كيفاش كتحطوا العبارات ديال الكتاف عادي. غنجي لهنايا نحاول نقرب شوية. دابا هنايا غادي نحط العبارات ديال الكتاف. قلنا الكتاف عندنا 44 على 2 هي 22 زائد 1 هي 23. كنجي بعدا تديروا التكويره ديال العنق 8 سنتيم، وعاد كنحطوا الكتاف ديالنا 23، كنهبطوا ب 4 سنتيم، كناخذوا الخط ديالنا من النقطة ديال التكويره ديال العنق حتى النقطة اللي هبطنا بها في الكتاف. يعني طريقه عادية اللي كنديرو ديما. هنا عندها في الصدر 33، غنهبطو هنايا غنهبطو ب 30 سنتيم، حيت هذه السيدة مرا كبيرة يعني تيكون عندهم ديك الدراع وداك الشيء، يعني من الاحسن كبروا لهم ديك الدورة ديال التركيز. هنا كنهبط في ما بين الصدر حتى الخصر اولا ال buste، نهبطوا ليها ب 41 حتى 42. وهنايا في les hanches كنهبطوا ب 60. ربع الصدر عندها فيه 34. يعني انا حطيت القياسات ديالي 34. هنايا في الخصر عندها 33. راكم كتعرفوا السيدات الكبار تيكون عندهم العبار ما بيناتهمش، ما كيبغوش داك ال évasé بزاف. وفي les hanches عندها 38. كتاخذوا هاد المسطره ديالكم كديروا بحال هكا باش كتجي شوية عاطيه منظر الفصاله، ما تجيش غير هكا هابطة دغوا. عاوتاني كنديروها بحال هكا، كنقلبوها من هنا للنقطة ديال التركيز. والعرض ديال اللي عندنا في المخوار راه كنديروه كله. مثلا عندنا فيه 50 كنديرو 50، شحال ما عطانا كنديرو، حيت شحال ما كان هو كلوش كيجي زوين. كنطراسي بالطباشير ديالي وانا غادا نيشان لاخر نقطة في الربع ديال الجلايل. شحال ما عطاكم، يا 46 يا 50 يا 54، على حساب الا كانت هي باغا الكلوش وعلى حساب شحال عندكم في الثوب. هنايا كنهبطوا لهنا كنديروا الدورة ديال التركيز، كنقسموها على جوج. انتبهوا معايا دابا هنايا في الدورة ديال التركيز، هنا في الامام غنديروا ال traçage غير ديال الخلف، واخا حنا دابا كنطراسيو على الامام. كندخلوا هنا بواحد سنتيم في هاد الوسط وكنمشيو نيشان النقطة ديال التركيز، وكنديروا واحد الدورة بحال هكا، واحد التكويره هكا. اللي ما عرفش كيخدم هاد ال pistolet هادي بحال هكا وكيدورها وكيطراسي. نتلاقى معكم بيد ما نقطع، حيت شوفوا دابا هنا في التكويره ديال واخا ديال الامام غندير انا غير تكويره الخلف، حتى من بعد نحيد هاد جهة الخلف عاد غندير نبقى التكويره ديال الامام. نتلاقى معكم بيد ما نقطع الثوب. هانتوما البنات كما شفتوا بعد ما قطعت، دابا غنحاول نحيد هنايا جهة الخلف، وهنايا غتبقى ليا جهة الامام، وغادي نقطع غنزيد واحد سنتيم هنايا في هاد التكويره ديال الامام ديال التركيز، والتكويره ديال ال col ديال الامام. كنطراسيها بالطباشير، كنمشي على حسب الزواقه. الا كنا غادي نديرو هنايا داك التخرام يعني هذه عاديه، نخليوها وغيكون هذاك التخرام. بغات السيدة دير لي هذاك ال garniture اولا السجفه اولا التغطيه، غادي نقطعو من هنايا، حيت انا عندي السيدة كبيره، يعني ما غاديش تبغي داك الصدر عريان وداك الشيء. غادي ندير ليها السجفه اولا التبطين، غادي نطراسي بحال هكا على قياس ديال 8 سنتيم. وهنايا غادي ندخل ب1 سنتيم في هاد الدورة التركيز، وهنايا كنهبطوا ب1 سنتيم هنايا في هاد الجهة ديال الكتف، غير باش ما تجيناش البياسه بحال كيجرنا شي حد من جهة الظهر. هانتوما كما كتشوفوا، انا دابا غنقطع جهة التكويره ديال الامام. دايرة سنتيم. ناحية التكويره ديال الامام، وهنا في جهة التركيز كندخل ب1 سنتيم باش ما كتجيناش الخنشه من هنا جهة تحت الباك، ما كتجيناش ديك التخنشيشه اللي كتكون في بعض البياسات كنشوفها عند الناس لابسينهم. كندخلو ب1 سنتيم، وهنايا في هاد البلاصة هادي ديال التركيز ولا حدا الكتف كنمشي ب1 سنتيم، كنهبطو به من هنايا غير سنتيم 1 كنحيدوه باش كتجينا البياسه ديالنا مقاده. راه واخا كيبان لكم هادشي تتقول لاش كاع نحيدو، راه حتى هو كيلعب دور في الفصاله. ها نتوما هنايا في الجايل خليت لها تقريبا 54 في الجايل، هنا طلعت ب5 سنتيم باش درت هاد التقويسه هادي باش ميبقاوش يجيو هاد الجلايل طايحين. دابا هنايا غادي ندير دابا السجفه، غنصايبها دابا ما حدي انا كنفصل، غادي نصايب ليها السجفات ديالها اولا التبطين. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش شنو هي السجفه، السجفه هي التبطين ديال ال col. انا غنوريكم الطريقة باش كنبطنو. كتشدي الثوب ديالك بحال هكا، كتاخدي هذا ال col ديالك ملي يكون كيبان لكم، كتشدي التبطين اي طرف اللي شاط لك من الفصاله، كتشدي التبطين ديالك وكتشدي ال col ديال الامام وكديري ليه بحال هكا وكتقطعي عادي نفس القياس اللي درتي هنا غديريه هنايا. بحال هكا كتدخلي هنايا بشي 6 سنتيم على حساب 6 7 شحال ما قديتي ليه، يعني شحال ما جاك مزيان. كديري واحد الدورة بحال هكا، مسحفه مسكينه هي. هذا هو التبطين ديال جهة الامام، ونفس الطريقة غنديروها ديال الخلف. غنتلاقى معكم بعد ما نقطع السجفات ونبغي نفصل les manches باش تشوفوا الطريقة ديالها. دابا كما كتشوفوا انا قطعت السجفه ديال الخلف حتى هي بنفس الطريقة اللي شفتوها. دابا غنحيد هذا الشيء هذا وغادي نفصل الكمام. سمحوا لي طولت عليكم، ولكن راه بغيت نشرح لكم زعما شرح مفصل بالتدقيق. كما شفتوا هادو هما الكمام، حتى هما من الاحسن شدوهم بفنايت باش تعرفوا الزواقه، باش تجي الزواقه مقاده مع اختها. كنقادو الثوب ديالنا بحال هكا، ولكن ما كنديوش دابا على الثوب، دابا كنديو على الزواقه، الزواقه تجي مع اختها. من الاحسن استعملوا الاخر الفنيتات باش كيتثبت لكم الزواقه ما تزلقش لكم ملي تبغيو تفصلوا. انا كنثبت بالفنايت غير باش الزواقه تجينا مقاده، تجينا بحال هاد الكم بحال هذا، ما يجيوش مخالفين. كما كتشوفوا انا قديت الزواقه ديالي. دابا غنتني بحال هكا، يعني هاد الزواقه اللي هكا جات هنايا غتجي مقاده مع هنايا. هاد les détails راه ضروري كتردوا معاهم البال، راه ماشي غير كنجيو كنديروهم حنايا، راه هادوك هما اهم شيء الا بغيتو يطلع لكم المخوار ديالكم زوين. هنايا كتردوا البال، حيت بعد الخطرات هاد العرض هذا كاين اللي عندها الدراع يعني ما كيكفيهاش، بحال هاد السيدة هادي عندها 25 في النص ديال الدورة ديال هاد الدراع، يعني غنرد البال انايا واش غتجيني هنايا 25، يعني هنا جات 25 خصني نزيد ديك 2 سنتيم ديال الخياطة اولا سنتيم، يعني خصني يجيها مفوق. كندير ليه بحال هكا، هادشي الا ما كفانيش، اما الا كانت السيدة عادية ضعيفة راه غير كفيها. صافي هنايا كنشوف الطول ديالي ديال الكم، قلنا عندها 59 زائد 1 هي 60. تنعبروا داك القياس باش هبطنا هنايا في الصدر باش نحددوا الدورة ديال التركيز، كنا هبطنا ب 30 سنتيم. هذيك 30 سنتيم غنقصوا منها 4 سنتيم اللي هبطنا بها في الكتاف، غادي تعطينا 26، غنزيدوا عليها 1 سنتيم هي 27. كنديروها هنايا، يعني ديك 30 سنتيم اللي هبطنا بها هنايا غنقسموها على جوج، غتعطينا 15، هي باش غتهبطوا هنايا وغديروا واحد النقطة، وهاد النقطة هادي غتلاقيوها مع هادي. وكديروا واحد النقطة هنا الوسط، وعاوتاني هنايا كتقسموا على جوج. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش الطريقة ديال فصاله les manches، كتنيوها بحال هكا، كتقسموا على جوج، هنا عاوتاني كتقسموا على جوج، هنا كنهبطوا بجوج سنتيم، وهنايا كنطلعوا بجوج سنتيم. هادي كنخليو هاد ال X اللي كتكون هنايا، كديروا واحد الدورة بحال هكا. ملي كطراسيو هاد ال traçage هذا اللي شفتو دابا اللي كيبان لكم، غتاخذوا التركيز ديال الامام. قبل ما تقطعوا ال manche كتاخذوا التركيز ديال الامام، التركيز هو هذا، دوره ديال التركيز كتشدوها كتقادوها على هاد ال traçage اللي درت، كتخلي 1 سنتيم خارج، هاد سنتيم ديال الكتف كتخليه خارج من هنايا، كتبداو تحركوه على داك ال traçage اللي درناه بالطباشير باش تاكدوا واش جاكم هو هذاك. انا جاني مزيان، جاني هو هذاك. صافي كنعبر ديك، تنشوف الدراع قلنا عندنا فيهم 25، كنزيدو 2 سنتيم غتعطينا 27. الا عطاتكم غير 26 مزيان سنتيم في الخياطة. انا كنبغي نوفي بالخصوص النساء اللي كبارين في العمر، كنبغي نزيد ليهم شوية في القياس باش كتلبس الحاجة مرتاحة. كتعرفوا ما كيلبسوا الحوايج بزاف وكيبغيو يكونوا مرتاحين في داكشي اللي لابسين، داكشي باش كنضطر انني ندير لهم القياسات وافين شي شوية. صافي هنايا كندير القياس ديالكم على حساب هاد العبار اللي في الزواقه. الا السيدة قالت لك زيديني في العبار، مثلا هاد السيدة هادي عندها في عرضكم 17 واصلا الزواقه فيها 16، يعني غنزيد ليها مازال واحد سنتيم وغندير 18 سنتيم بحال هكا. وكناخذ المسطره ديالي كنجيبها لهنا وكنقاد. وهذه كنخليها الزيادة هذه كنخليها، الا كانت هي بغات دير ديك الكاويه كنقطع نيشان وكنسورجينا، من بعد كنقطع بالمقص وكندير الكاويه. ما كانتش غادير الكاويه كانت بغات دير الثانية، هادشي كنخليه وكندير ليه بحال هكا وكنتني هنا للداخل. هذا كيبقى لكم الاختيار. دابا انا غادي نقطع حتى لهنا وعاد ديك الساعة نشوف شنو زعما غيسلكني باش نديرو. نتلاقى معكم بعد ما نقطع ال manche وتسناوني. كما شفتوا انا فصلت ال manche ديالي، كما شفتوا الكميمات هما هادو، الكميته هادو هما الكميمات ديالنا. كاين السيدات اللي تيكون الثوب ديالهم قليل ما فيهش العرض بزاف وعندهم الدراع، يعني هادو كنضطروا اننا كناخذوا داك الثوب اللي شايط لينا كنزيدوا لهم الخرطات. هذيك كضطري انك كديري الخرطات بالنسبة للسيدة اللي عندها الدراع والثوب عندها ما فيهش العرض بزاف وتيكون قليل. المهم هادو هما الكمام ديالنا. هذه هي هذا هو المخوار ديالنا فاش فصلناه. الا كنتو بغيتو نوريكم الطريقة ديال الخياطة ديالو خليوها ليا في التعاليق. باش ندير لكم فيديو ديال طريقه الخياطة المخوار، واخا déjà راه درتها في واحد الفيديو ولكن ماشي بحال هذا الموديل هذا. هنا كان ممكن انني نقطعو كامل وانا ندير ديك الكاويه باش يبقى بحال هكا الزواق مقاد، ولكن بالنسبة للسيدة كبيرة ما كتبغيش العنق عريان، داكشي باش اضطريت انني ندير ليها غير بحال هاد العنق هذا وغندير لها السجفات. يعني الا ما كانتش غيكونوا السجفات ما غاديش تحتاجي كاع ديري السجفه، غديري غير الكاويات هنايا. نتمنى هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، لانني شرحت لكم مزيان الدرس، ونتمنى الدرس هذا يكون خفيف على قلوبكم. وضروري غتصبروا باش الا بغيتو تعلموا ضروري غتصبروا ليا شويه، لا واخا فيديو غيجيكم طويل، ولكن ما عندي ما ندير، ضروري خصني نشرح لكم كيف ما بغيت انا نوصلها لكم. ما يمكنش نبقى نزرب وما تفهموا حتى حاجه، يعني خصني نحس انني وصلت لكم الدرس كيف ما هو. يلا نتلاقاكم في فيديو جديد والى اللقاء.